صباح الخير حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير. نتوما تشوفوا في هذا la vidéo، كيما راكم تشوفوا اليوم حبيباتي عاودت وليت لكم nouvelle vidéo في ساحة الشهداء. حبيت نصور لكم واش راهم حاطين في الايامات تاع العيد. كملوا معايا la vidéo حتى الاخر. يلا حبيباتي نشوفوا واش راهم حاطين. البنات هنا حاطين معرض في كلش، يبيعوا فرماج، الكذا، راهم حاطين كلش لهنا. شحال هادو خويا؟ 120. شحال les baskets خويا؟ شحال les baskets؟ 150. هادو خويا منا شحال هادو؟ هذيك 38. البنات منا 200 الف double face، شوفوا 200 الف. المخايط شحال؟ شحال هكذا؟ 200. فرحة. 200 الف. 200 الف. تولي نجيب لك لما تشوف زرو تعاود عندنا ربع ساعة نجيب لك. 200 الف البنات. والو عامل جاي شي. من البنات 50 الف. شوفي 40 شنو لاكولا. البنات 130 الف les robes الي. هذا 35 mille. بار خويا تعيش، بصح لازم نقولها. بنات هذا شوف 110 كبار كبار، هذا doré تاع بامي doré. شحال داروا؟ هذه تاع تيكو بنات هادو 20 mille. كيف كيف هذه تاني 20 mille، 25 mille. البنات انا هذو بابا كان كل ما يطلع للصحراء خدام كان يجيب ليه، ترحموا كامل عليه، ربي يرحمه ان شاء الله، ان شاء الله يكون من اهل الجنة يا رب. والله ما على بالي. البنات اللي حابة تجهز ولا تجي لهنا، شوفوا وين راني، شوف كامل Victoria's Secret هذيك 150، Louis Vuitton، كاين كامل les modèles، يعني بالعقل هكا باش تشوفوا من 80 وطلع. بنات هنا ريحة زمان، كل ما نجي لازم نجوز ونشري. هنايا تحسوا صح malgré نخدموا في الدار، بصح لا لا هنا ريحة زمان، هذه ريحة العقيبة ال marché 12 شيء تدعي لي عليه، شيء على حلب، شيء على الدويريني. البنات هذا محلات النور اللي مباري نصور لكم عندهم. هذيك شي وحده مور العيد عندها مهيبة ولا تقدر تجي تدي منا. البنات كيما تجو جامع كتشاوى تجو قباله تلقاوهم واسمهم محلات النور. عندهم كامل قفاطن جلابات. عندهم حتى تاع دراري صغار. هادو 450 بنات. ما كانش ما باش كاع من راهي. هادي 650. رجعت هو علاش؟ زيدي فيه la caisse. هاك رجعت. انا بدلت، انا اللي بدلت، ديت بدلات. الموف رجعت هذا. ديت موديل من عندي. على اليسار بنت اختي، على اليسار. سمعتي؟ فاسي 450. مستحيل. البنات كيما قلت لكم هادو محلات النور، كاين من 250 150 وطلع. هادو 350، هادو 550. قلت لكم اسمو محلات النور، يعني سواره وفلسطينيين يبيعوا. شحال هادو هكذا؟ هادوك 350. 350 البنات. حتى ل 3 6 اكسان. انا البنات ان شاء الله تكون عجبتكم الجولة تاع اليوم. يعني درت شوية برك ماشي بزاف parce que راهي شوية سخانه مع الصيام والغاشي بزاف راهم يشرو في حوايج العيد et tout. قدر صورت لكم شوية حطيت لكم. ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo تاع اليوم. وفي الاخير ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي بزاف في روحكم. سلام. وحبيباتي، راح نغيب عليكم اليامات هذو ب les vlogs تاع صحتو هذا. راني موليه ان شاء الله العمرة، اليامات الاخرين كيما نقولوا مع سمانه تاع شوال، وراح ندير لكم les vlogs ان شاء الله من العمرة ان شاء الله. وكامل ندعيكم البنات. البنات اللي حابة تسجل في الرحلات القادمة واللي حابة تجي معايا مع l'agence راني رايحة معايا، pas de problème. خلوا لي كامل في les commentaires ونبعث لكم، وان شاء الله انا راح نكون معاكم.